السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبايبنا عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهاردة جاي لكم في موضوع يا جماعة يهم كل المربيين، كل اللي بيربوا في البلكونة. تمام. وطبعا اللي بيربي في البلكونة بيعاني من حاجات كتير جدا جدا، وهي الفيران. اي طائر بقى من بره بيعاني من حاجات كتير جدا، وانا واحد من اولهم. انا كنت بعاني من حاجات كتير، والفيران دي تعبتني جدا وما كنتش لاقي لها حل. كنت بخش الاقي العصافير متاكله واللي قايم من على البيض واللي بالزغاليل اهاليها ما بتزقلهاش، وحاجات كتير جدا، مشاكل كبيره جدا جدا بتقابلنا كل اللي بيربي في البلكونه. النهارده يا جماعه بص هعمل لكم ايه، مفاجاه. بص يا جماعه، شايفين يا جماعه طول البلكونه؟ طبعا البلكونه دي كلها عشان نعملها ألمونتان كلفنا كتير جدا ومكلفة الصراحة. تمام. قفلنا البلكونة كلها ايه سلك، شايفين يا جماعة؟ ودي حاجة مش مكلفة خالص. شايفين نعمل لها ترابيس اهي اهو، فتحنا كده اهو عشان خاطر لو عايز تنشر، عايز تبص في البلكونة ما انتبش حد. شايفين اهو يا جماعة؟ نرجع نقفل كده تاني، شغل لكم الفلاش لو مش باين اهو. فكرة جميلة جدا ومش مكلفة. تمام. غير خالص الألمونتان غالي جدا اهو يا جماعة. ولو اي حد يا جماعة حابب يعمل حاجة زي كده يكلمني وانا تحت امره. الصراحة ما كلفتنيش كتير وحاجة جميلة جدا اهو يا جماعة. شايفين؟ افتح واقفل بضرفة اهي. تمام. حاجة جميلة جدا، شكلها شيك كمان، شكلها حلو. تمام. ده انا لسه كمان هنبيض الخشب دوت، هندهنه اهو. وغنتني عن اي طائر من بره، مفيش فيران اي حاجة يا جماعة. خلاص الحمد لله، احنا ربنا عافانا من الموضوع ده. كنت بعاني منه الصراحة، وكنت بعاني من الفيران اهو يا جماعة. شايفين؟ النهارده موضوعنا الموضوع دوت علشان خاطر ناس كتير. اي حد من حضراتكم شاف الفيديو دوت ويا ريت تشوفوه وكملوه للاخر، لانه فيديو مهم جدا يا جماعه لكل مربيين في البلكونه. تمام. وانا تحت امركم، اكتبوا لي في التعليقات لو اي حد عايز اي حاجه واتعملت ازاي وكلفت كام، انا هكلمه وارد عليه ان شاء الله. تمام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.